قهوة الصباح، الكسرة، واش تعرف دير تاني؟ تنقي، تكنس الدار عليها كلش. يوميا تكنس تاني؟ يوميا. قالوا لي بلي ديتي واحد للسبيطار تاني. ودات سالم تاعنا هي اللي قيمت به في السبيطار. داويتيه؟ مليح شوية. جابت chef service تاني؟ جبتو. عندي problème نسرين، ما عنديش دار، جيبي لنا appartement هنا. ان شاء الله يفرج عليك ان شاء الله. امين امين امين. شكون تحبي كاع هنا؟ قولي لي قولي لي. نحبهم كاع يتينا. شكون اللي ترمي؟ شكون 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 شكون؟ ماشي هذا. شكون هو؟ نقول هذا وهذا هذا. حي عليا. يا مرتو والله غير دقدقني على بالي. جماعة الله يرحم والديكم، الله يرحم والديكم، ما نزيدوش نتلاقاو لنا على كل حال في مليانة، بصح 22 نوفمبر راح l'anniversaire تاعها، كامل نغنوا لها سنة حلوة. 3 2 1. سنة حلوة يا نسرين، سنة حلوة يا نسرين، سنة حلوة يا نسرين، سنة حلوة يا نسرين. نسرين علامة مسجلة بورشة مليانة أضافت جوا رائعا، وكانت الصديقة الوفية لنا طيلة أيام تواجدنا هناك. شكرا لك نسرين، وشكرا لكل من أتى للورشة وقدم يد المساعدة للعائلة. برنامج الخروج مع العائلة ما زال متواصلا بقيادة مريم صاحبة الاختيارات والمبادرات للتفسح مع العائلة التي أسعدها كثيرا هذا التغيير وهذه الخرجات. نقول العائلة لأننا حقا عائلة واحدة تقتسم الآلام والأفراح مع بعض. الورشة لا تزال تعرف ذلك النشاط الذي رأيناه منذ أول يوم وبداية التحضير المواد لفريق لوجيستيبات لبدء عملية طلاء الواجهة وتجهيز كل ما يحتاجه مالك للشروع في عمله الكبير. حبيبي حبيبي مالك لاباس؟ واش راك؟ ça va لاباس؟ الحمد لله. واش الاحوال؟ لاباس. راك مع الآلة العجيبة. الآلة العجيبة ايه كالعادة. هذه مازالها شادة بصاحبي، شحال عندها هي معانا هذه؟ من 2014. من 2014، هذه 4 سنين وهي تجبد ومازالها intacte. الله يبعد العين يا ربي، الله يبعد العين. مالك وانت مازالك intacte؟ مازالك عايش؟ انا بديت شوية يروح لي شوية من واش راك داير فيها؟ لاباس؟ قالوا لك مع البنيان تاع ثاني راك تسوفري شوية. انا نسوفري والله. بالعقل برك مالك، بالعقل برك. باقي نجو ان شاء الله. ها نديروا اليد في اليد. شوفوا انتم. ان شاء الله ان شاء الله يا خويا، علاش اللي يستاهل انا معاه. si on mérite. هذيك حنا نعرفوك ما يهمش. ça va tranquille. Alors قداش لحقت؟ قداش نوض؟ فطرت ما فطرتش؟ كليت ما كليتش؟ لا لا نوض على 4 تاع الصباح donc فطرت. نوض ça va نوض retard grasse matinée 4 تاع الصباح. 4 تاع الصباح grasse matinée. اها زيد رانا شوية retraite c'est pour راك retraité خلاص، راك تبع دوك la CASNOS la CNAS. اها donc راك مع préparation. préparation راني وجدنا كلش. ça va شوية كبيرة مالك. ماشي حاجة لتحت soubassement ça va بصح كبيرة بصح نقية نقية propre، ما فيهاش les trous ما فيها والو، تمشي لك الخدمة تمشي. même المساغر هنايا normalement يعاونوا وري لهم كاين عندها formé formé راكم formé 30 ولاية خو. الناس يبداو يعرفوا وزيد يحبوا surtout la machine تاعكم تاع لوجيستيبات، يحبوا يديكوفريوها، يحبوا يشوفوك واش تخدم منها راهم يعاونوا منها، راهم يرفدوا ثاني في l'expérience، يرفدوا في الخدمة. وحكينا plusieurs fois على la valeur تاع la machine و la valeur تاع الخدمة هذه. c'est un plus l'émission، c'est un plus للناس هذوما اللي ما يعرفوش. Voilà il est temps de mécaniser les chantiers. Voilà faut respecter les délais. Au lieu باش نخدموا عفسه في سمانه نخدموها في يومين. عفسه تاع président dit 1 million de logements باش تبنيهم مغرفه وطلوشه. بهاد les détails، بهاد les trucs، بهاد les machines بصح لازم لهم واحد كيما مالك. اسمح لي انا machine كيما هادي ما مالك يا صاحبي، لازم يتعلق في l'échafaudage كيما انت يا حبيبي. راح نديرو commande، راح نديرو commande.